بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا دخلتنا المخدة هذه تاع 3 ب100,000، هاي موجودة، هاي كاينة منها. عندنا هذه وعندنا تاع الشورى حسين، عندنا تاع الشورى هذه، الشورى هاي اللي دا الشورى تاع 50,000 عمر لها وخلاص. هذه 25 4 ب100، هذيك 3 ب100، هذه 3 ب100، هذه تاع الشورى تجي مزيرة 4 ب100. عندنا من هنا ولا من les jetés ومنا هم les jetés خاوتنا. شحال ندير لهم هذا حسين؟ 90,000 للزوج. 90,000 دير لهم 70، 70 للزوج. هذه ال noir تاعها تهبطهم غير تاع حسين رشيد. لا لا يدي منها، هاي تقسموها هنا. والحمراء هذه 70، وهذه ندير لها 60، زوج ب60، 30 mille الحبة. وهذيك 70، 70 للزوج، 60 للزوج هكذا. زيد واش عندنا فيه؟ زيد مازال تصلع منها، مازال تيروحوا منها. هذه حسين، هذه شحال درتو لها؟ هذه 3 pièces 190، دير لها 180، 180 هذه 180 شابه. غدوه ان شاء الله ما نفتحوش، غدوه ما نفتحوش حسين، غدوه ما نحلوش الجمعة، غدوه خوتنا ما نفتحوش الله غالب. صلاة السبت، السبت ان شاء الله ارواحوا، مرحبا بكم. ها ال beige ال rose وال blanc cassé. ها هذه وليت شو؟ هذه بصح ما فيهاش حاشية، بلا حاشية. دير لها 40. يعطي لهم 40,000. ما كاش بزاف منها، ما كاش بزاف. غير باب السبت هيك 40,000. بصح ما فيهش حاشية حسين. لا يريقلوا لها حاشية normal، يديروا لها حاشية عادي. هاي خوتنا ما فيهاش حاشية، هذه ما فيهاش حاشية، فيهاش 40. شابه هذه، شابه. هكا كنا نبيعوا فيها 100,000، 100,000 كنا نبيعوا فيها ولا غير 100، 40,000 ريقل وخلاص. زين شحال عندنا ثاني؟ normalement هذا واش كاين؟ هذا واش كاين؟ normalement هذا واش فيها بركة. هذو هم خوتنا السلعة متوفرة في المحل. الشورى خلاصت، خلاص الشورى، الشورى كملت ما عندناش. زيد واش ما عندناش ثاني؟ الشورى وهذاك اللي درنا له ثاني الشورى، وهذا واش كاين مامو غير الشورى خلاص. المهم خوتنا السلعة راهي متوفرة كاع في المحل، مرحبا بكم خوتنا. غدوه باذن الله الجمعة، جمعه مباركة، ما نفتحوش السبت باذن الله. مرحبا بكم وبارك الله فيكم والسلام عليكم. وبارطاجيونا غير هذا الفيديو، الله يرحم لكم في الوالدة. والسلام عليكم ورحمة الله.